8 3 2 1. جلستي في القهوة، طلبتي كاس تاع القهوة وانت غادي تشرب القهوة، زنطق طاحت لك دبانة في الكاس. اش غادي دير؟ الفرنساوي جلس في القهوة، شاف الدبانة كتعوم في الكاس، جبد la cuillère، حيد الدبانة من الكاس، دارها في un bout de Kleenex و il a quitté les lieux، خرج من القهوة، peut-être مشى laboratoire. الانجليزي جلس في القهوة، شاف الدبانة كتعوم في الكاس، دفع الكاس وخرج من القهوة. الميريكاني شاف الدبانة كتعوم في الكاس، بدا يضحك واي وطلب قهوة أخرى. المكسيكي جبد المعلقة، non ما جبدش la cuillère، جبد صبعو الكبير، non صبعو الكبير، حيد الدبانة من الكاس وسكح القهوة. الشينوي في ثانية كلا الدبانة ولاح القهوة. الإثيوبي في ثانية كلا الدبانة وشرب القهوة وغصص الكاس. الفلسطيني فلسطينو في دامي، بانت له الدبانة كتعوم في الكاس، بدا كيشرب القهوة وكيراوغ الدبانة، كيشرب القهوة وحاضي مع الدبانة، ما كيشربش القهوة مسكين في خاطرو، مبرزطاه الدبانة. فلسطين في دامي. الإسرائيلي باع الدبانة للشينوي، وباع القهوة للأمريكاني، وباع الكاس الإثيوبي غزو، وطالب الأمم المتحدة مساعدات عسكرية مهمة، وطالب الولايات المتحدة بتعويض مهم بالملايير ديال الدولارات على الخسائر النفسية والبشرية اللي سباتها الدبانة للشعب الإسرائيلي الشقيق. وآمر محمود عباس باش يمنع حظر التجوال ديال الدبان وحظر الطيران ديال الدبان في الأجواء الإسرائيلية، ومنع الفلسطينيين باش الدبانة ما تطيحش شي كاس، واتهم العرب وإيران وكل شي دول الجوار بأنهم كيصنعوا قنبلة نووية عن طريق الدبانة. أما با العربي ولد العربي عرو، ما شاف دبانة ما شاف كاس، نايض مبوق، جا جلس في القهوة، شد الكاس نيشان لفمو، أنا أحتج. احتج أخويا، احتج حبيبي، احتج ليا مع راساتك، ياك معروف عليك الاحتجاج. أنا أشب، أنا أندد. ندد أخويا، ندد حبيبي، ندد لي مع راساتك، ندد أخويا، ياك معروف عليك التنديد، ياك عزيز عليك التنديد، وعزيز عليك التمديد، وعزيز عليك التسديد، تسديد الضربات تحت الحزام، وعزيز عليك التجديد، وعزيز عليك الترديد perroquet. ندد أخويا، ندد حبيبي، ندد لي مع راساتك. أنا أسجل موقفي. سجل حبيبي، سجل أخويا، سجل مع راساتك. الناس كيسجلوا الأهداف وأنت كتسجل المواقف. سجل، لا سجل مع راساتك. أنا الليل والخيل والبيداء تعرفني. كتعرفك حبيبي، كتعرفك أخويا، كتعرفك حنيني، انت شكون اللي ما يعرفك؟ ياك انت غني على التعريف، ياك انت مرفح على التعريف، كتعرفك اخويا، كتعرفك حنيني. انا اشخشخ ودقدق وهرس. شخشخ حبيبي، هرس اخويا، دقدق حنيني، هدقدق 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 العربي، هدقدق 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 عروب. شخشخ اخويا، دقدق مع راساتك، هرس حبيبي. على انت شنو معروف عليك من غير التهراس؟ ياك حنا كنضلوا نهرسوا في بعضياتنا، ياك تنضلوا ندقدقوا في بعضياتنا. هراس هراس حبيبي. انا قلت الخيل والليل والبيداء تعرفوني، انا ما قلتهاش، قلتها. شنو بقى يقول العربي؟ راه ما خصو يقول كل شيء. انا دير اخويا، بغيت نسولك السي العربي ابا عروب، دابا انت هاد الحيحه كلها علاش منوضها؟ انا العربي ود العربي بعرو غريبان يعطيوني القهوة باردة. باردة؟ لا باردة. الا قلتي باردة باردة. باردة حنيني، باردة خويا، باردة حبيبي، باردة باردة اللي بحما تقطع يدو باردة. ياك انت عزيز عليك البرودة، ياك عزيز عليك البارودي، ياك عزيز عليك تاكلها باردة، ياك عزيز عليك تشربها باردة، ياك عزيز عليك تلقاها باردة. هذا باش جاتك القهوة باردة. على انت بالسلامة والعافية ما عرفتش واش كاينه شي دبانه طاحت في شي كاس. على انت بالسلامة والعافية هاد القوم وهاد العالم والشينوي والمكسيكي والاثيوبي والقيامه الكحله كيهضروا على الدبانه والكاس وانت كتهضر على البرودة. على انت خويا ماشي في هاد العالم. على انت حنيني hors sujet، hors sexe، hors la loi، hors catégorie، hors cadre، hors zone تاع hors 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 لور لور لور. باردة. الا قلتي باردة باردة. راه الاسلام هو الحل. الاسلام راه هو دين العلم. شوف الاسلام اش قال. الا طاحت لك الدبانه في الكاس غطسها كاملة وعاود خرجها. من بعد اتضح بان العلم بان ديك الدبانه جناح فيه السم وجناح فيه الدواء، جناح فيه الداء وجناح فيه الدواء. وحي الدبانه من الكاس من بعد ما تغطسها ومريضنا ما عنده باس. وين هادو هما حنا؟ انا راه انا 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 انا, أنا وليت نحس براسي نيت بحال شي دبانه والله. فهاد العالم دابا وليت نحس براسي بحال شي دبانه كتزنزن ولا شي دبانه طايحة في شي كاس. ما كرهتش انا كنحس بنصي طايح في الكاس ونصي الفوق. ما كرهتش انا شي واحد يغطسني، شدني يغطسني كامل باش نعرف سمي من دوايا، باش نعرف خيري من شري. انا اغطسك شوية بعرف. انا اغطسك ولكن في اي نصف من الكأس ساغطسك، في النصف الفارغ ام في النصف المملوء المليان؟ غطسني يا حبيبي، غطسني يا خويا، غطسني فين ما غطستي، غطسني في البحر، غطسني في الحجر، غطسني في الشجر، غطسني في النهر، غطسني في الخليج، غطسني في الخز، غطسني في الخويل. وانت عغطس. برد دمك برد دمك برد دمك. وفي اي مشروب ساغطسك؟ في كأس شاي منعنع أم في قهوة سوداء أم في جرعة باردة؟ يا سيدي اغطسني، يا خويا اغطسني، يا خويا اغطسني وهنيني، اغطسني فين ما اغطستي. هادو هما حنا، رجلنا في جهة ورجل الأخرى في جهة أخرى. حنا في جهة وكنفكروا في جهة أخرى. حنا هنا وكنفكروا في الهيه، وهنا أحسن من الهيه والهيه أحسن من هنا. او هنا طاح اللويز والهيه نقلبوا عليه. C'est ici qu'il est tombé, c'est là-bas qu'on va chercher. هذا هو مشكلتنا حنايا، كنفكروا في حاجة تنقولوا حاجة وتنديروا حاجة اخرى، وفي الاخر ما كنديروا حتى حاجة. وعن اي حاجة تتحدث؟ والعداوة عباد الله.